Salam alaikum. Donc, dans le cours passé, on a vu la première loi de la relativité restreinte, c'est la loi de contraction de longueur. Donc, aujourd'hui, nous allons passer sur la deuxième loi, c'est la loi de dilatation de temps. Donc, dans les transformations de Lorentz, قلنا باللي الزمن متغير، وعلى هذا نستعمله كبعد رابع. لهذا عند رسم أي معلم نرسم الزمن البعد الرابع الذي هو الزمن باعتباره متغير رابع. كما نعرفوا باللي في المعلم نطيقو نرسمو ثلاث أبعاد، ان ريفيرونسيال دو 3 ديمونسيون، ان ريفيرونسيال ستادير ريفيرونسيال أورتوغونال. ما نطيقوش نرسمو بعد رابع متعامد مع الثلاث أبعاد هذا. وعلى هذا البعد الرابع الذي هو الزمن نعتبره بعد تخيلي، c'est une dimension imaginaire. دونك بما أننا ما نطيقوش نرسموه مع هذو ثلاث أبعاد، متعامد مع هذو ثلاث أبعاد، دونك هو بعد تخيلي ونرمزولو بالرمز ECDT. donc ECT. donc طاولة شعاع، مثال ندو un شعاع un vecteur OM. donc le modèle d'un vecteur OM dans le référentiel R', c'est un référentiel mobile par une vitesse approche de la vitesse de la lumière, c'est-à-dire il a une vitesse de 0,6 c, donc il a un mouvement aussi rectiligne et uniforme. Donc, le modèle de n'importe quel vecteur dans cette référentiel R', c'est-à-dire si je prends par exemple un point ou un vecteur OM, donc le modèle de cet vecteur, c'est-à-dire dans le référentiel R', est égal à dx' plus dx' au carré. Donc, je vais appliquer le théorème de Pythagore. Donc, dx' au carré plus dy' au carré plus dz' au carré moins c ddt au carré moins c ddt، puisque كون نربعوا الاي غادي تعطينا الاي هو عدد تخيلي، لانه قلنا البعد الرابع هو بعد تخيلي، لهذا نرمزولو اي سي لتي. دونك عند كون نربعوا هذه القيمه الاي غادي تولينا بالناقص. هذا دون لو ريفيرونسيال ار'. دونك دون لو ريفيرونسيال اوبسرفاتور ار، هذا الريفرنسيال راه او غوبو، دونك ما عندوش ان فيتاس. دونك OM le modèle du vecteur OM dans le référentiel par rapport à référentiel R est égal à dx au carré plus dy au carré plus dz au carré moins c delta t. عندنا الموديل تاع هذا الفيكتور dans le référentiel R' est égal à le modèle du même vecteur dans le référentiel R.
c'est-à-dire dans le référentiel R' ou dans le référentiel R عندنا دو بارتي يتكون من دو بارتي. الموديل تاع هذا الفيكتور يتكون من دو بارتي. دونك عندنا ان كوردوني سباسيال هي دي اكس دي y دي زد، وعنده ان كوردوني دي طومبورال سي داتاتي. دونك عنده بعد مكاني اللي نقيسو به، يعني مثلا طول تاع هذا السفينة. عندنا مثال هذا السفينة الفضائية عندها طول، عندها بعد مكاني سيتادير نمثلوها بدي اكس اي دي اي اي دي زد، وعندها بعد زماني الذي هو باعتباره un quatrième composante variable, c'est-à-dire le temps est variable. Donc ندخلوها مع لو موديل تاع هذه السفينة الفضائية. دونك نرمزولها ب اي سي لو تي. إذا كما قلنا باللي عندها بعد مكاني وبعد آخر هو بعد زماني. la somme de partie spatiale plus la partie temporelle est égale à la somme dans le référentiel R est égale à la somme de coordonnées spatiales plus la somme de coordonnées temporelles dans le référentiel R، وهذا يعطينا un constante. c'est-à-dire مجموع البعد الزماني والمكاني في الريفرنسيال R' يساوي مجموع البعد الزماني زائد البعد المكاني في الريفرنسيال R، وهذا يعطينا عدد ثابت. هذا ما يعنيش أنه البعد الزماني البعد المكاني في الريفرنسيال R' يساوي البعد المكاني في الريفرنسيال R، وهذا هذا أثبتناه في المرة اللي فاتت من حسبنا طول السفينة الفضائية. قلنا باللي طول السفينة الفضائية في الريفرنسيال R' لقيناه هو طولها الحقيقي، يعني لقيناه كان 10 متر دي متر. بصح من حسبنا خرجنا قانون لا لوا دو كونتراكسيون دو لونغور، وشفنا باللي هذا الشخص الموجود في الريفرنسيال R يشوف هذه السفينة الفضائية الطول تاعها مكامش، يعني بتطبيق عددي لقيناه باللي يشوف الطول تاعها هو 8 متر، يعني نقص بمترين. إذن البعد 10 متر ماذا تعني؟ هي بعد مكاني 10 متر بعد مكاني في الريفرنسيال R'، و8 متر هي بعد أيضا مكاني في الريفرنسيال R. دونك 10 متر لا تساوي 8 متر، دونك البعد المكاني في الريفرنسيال R' لا يساوي البعد المكاني في الريفرنسيال R. قلنا باللي مجموع البعد المكاني والزماني يساوي في الريفرنسيال R' يساوي مجموع البعد المكاني والزماني في الريفرنسيال R. ماذا يعني هذا؟ يعني أنه إذا كانت
نأخذ المثال السابق تاع طول السفينة الفضائية اللي هو 10 متر. إذا كان البعد المكاني طوله 10 متر وتغير هنا البعد المكاني ولا طوله 8 متر، هذا يعني أن الزمن هنا غادي ينقص في الريفيرونسيال R بريم وغادي يزيد في الريفيرونسيال R باه يعطينا عدد ثابت. دونك إذا زادت هذه، إذا زاد البعد المكاني في الريفيرونسيال R بريم غادي ينقص في الريفيرونسيال R، هذا يصاحبه أنه البعد الزماني في الريفيرونسيال R بريم غادي ينقص، يعني إذا زاد البعد المكاني في الريفيرونسيال R بريم غادي ينقص البعد الزماني في الريفيرونسيال R في نفس الريفيرونسيال R بريم. وفي الريفيرونسيال R بما أنه البعد المكاني زاد في الريفيرونسيال R بريم غادي ينقص في الريفيرونسيال R، وبما أنه البعد الزماني في الريفيرونسيال R بريم نقص، إذن هو غادي يزيد لنا في الريفيرونسيال R. دونك هذه مجرد يعني توقعات، بصح غادي نثبتوا عليها باللي أنه البعد الزماني غادي يتغير. Donc il y aura une dilatation de temps. Donc supposons dans le référentiel R'، هذا الريفيرونسيال R' نعتبروه سفينة فضائية عندها une vitesse كما قلنا 0,6 c et il a un mouvement rectiligne et uniforme. Donc supposons عندنا هنايا في الأرض un source de lumière، وعندنا هنايا في السقف تاع السفينة الفضائية عندنا ان ميروار، مرآة. دونك عند انطلاق الضوء من السفينة الفضائية من هذا المصدر الضوئي غادي يطلق، مثال ينطلق من النقطة M1، ينطلق من النقطة M1 يوصل إلى المرآة إلى النقطة M2 ثم تعكسه هذه المرآة، يعني غادي يطلع من بعد يهود، يقطع مسافة L عند الصعود ويقطع مسافة L عند النزول ويصل عند نفس النقطة اللي هي M1. دونك هذا هو نقولولو لو طون بروبر، يعني نقطة انطلاق هذا الضوء هي نفسها نقطة وصول هذا الضوء، يعني ما تغيرش مكان انطلاق ووصول هذا الضوء. هذا بالنسبة إلى الشخص الموجود في الريفيرونسيال R'، يعني هو غادي يشوف باللي أنه الضوء غادي يطلع ينطلق من النقطة M1 يصعد إلى النقطة M2 ثم تعكسه هذه المرآة ويعاود ينزل ويسقط في النقطة M1. هذا بالنسبة إلى هذا الشخص الموجود في الريفيرونسيال R'. لكن بالنسبة للشخص الموجود في الريفيرونسيال R قد يشوف مسافة أخرى، يعني نفترض أن الضوء انطلق من هذه النقطة M1، يعني هذا الشخص شاف أن الضوء الموجود في الريفيرونسيال R شاف هذا الضوء انطلق من النقطة M1. عند انطلاق هذا الضوء
وبما أن السفينة الفضائية هذه راهي تتمشى، إذن مكان وصول الضوء إلى النقطة M2، هذه السفينة الفضائية غادي تكون قطعت لنا مسافة، بما أنها راهي تتحرك إذن هي غادي تقطع لنا مسافة في دلتا تي منا حتى لهنا، تقطع لنا مسافة في دلتا تي إلى غاية وصول الضوء إلى M2. غادي تكون قطعت لنا هذه المسافة في دلتا تي، والضوء غادي يقطع لنا المسافة هذه هي المسافة دي. عند نزول هذا الضوء، بما أنه أيضا السفينة الفضائية هذه راهي تتحرك بسرعة ثابتة ومنتظمة، عند نزول هذا الضوء غادي يسقط في النقطة هذه، نعتبرها M1 بريم، لأن السفينة عند نزول هذا الضوء السفينة راهي تتحرك. بما أن السفينة راهي تتحرك إذن منطقة وصول الضوء إلى السطح يخالف تماما منطقة انطلاقه، لأن السفينة راهي كما قلنا تتحرك. بما أن السفينة راهي تتحرك بسرعة منتظمة، إذن هذا الطول، المسافة التي ستقطعها السفينة عند وصول الضوء إلى M2 عند صعوده ووصوله إلى النقطة M2، يعني غادي تقطع مسافة في دلتا تي، وغادي تقطع عند نزول هذا الضوء ووصوله إلى النقطة M1 غادي تقطع عنا مسافة أخرى هي في دلتا تي. إذن المسافة الكلية إذا رمزنا لها، إذن هذه المسافة تساوي هذه المسافة، لأن سرعة السفينة كما قلنا راهي ثابتة. إذن هذه المسافة الكلية ما بين M1 نقطة انطلاق الضوء ونقطة وصوله إلى سطح الأرض ستقطع هذه السفينة مسافة هي في دلتا تي. المسافة من M1 إلى M1 فتحة هي مسافة في دلتا تي، ونصف المسافة هذه هي في دلتا تي على 2. هذه نصف المسافة هي لحظة وصول الضوء إلى M2، يعني لحظة انطلاقه من M1 ووصوله إلى M2 غادي تقطع لنا مسافة، هذه السفينة تقطع مسافة في دلتا تي على 2. وعند نزوله من النقطة M2 ووصوله إلى النقطة M1 يعني سطح أرضية السفينة غادي تقطع لنا في نفس المسافة هذه، يعني غادي تقطع لنا مسافة في دلتا تي على 2. إذن par l'application، donc هذا هو مثلث قائم. donc par l'application du théorème de Pythagore عندنا هذه المسافة دي. إذن هذه المسافة دي à la puissance 2 équivalent يساوي هذه المسافة L، يعني L au carré زائد هذه المسافة في دلتا تي على 2 au carré.
يعني مربع هذا الطول يساوي مجموع مربع هذا الطول زائد هذا الطول. دونك عندنا هذه المسافة التي يراها الشخص الموجود في السفينة الفضائية، يرى أن الضوء سيقطع مسافة من النقطة M1 ويصل إلى النقطة M2، يقطع مسافة L، ثم يعود بما أن هذه مرآة ستعكس هذا الضوء، ثم يعود إلى نفس النقطة M1، لأنه هذا الشخص راه موجود داخل هذه السفينة الفضائية. إذن هو يرى أن هذا المصدر الضوئي لا يتحرك، لأنهما موجودين في نفس المعلم. إذن L ماذا تساوي؟ عندنا هذا الضوء سيقطع مسافة L عند الصعود ومسافة L عند النزول. إذن غادي يقطع لنا مسافتين هي 2L. 2L ماذا تساوي؟ تساوي سرعة الضوء، بما أنه هذا الضوء يملك سرعة اللي هي c، إذن هذه المسافة تساوي السرعة في الزمن. إذن سرعة الضوء هي c ضرب دلتا t. ضرب دلتا t يعني الزمن الذي يراه هذا الشخص، الذي سيقيسه هذا الشخص. إذن نسموها حنايا دلتا t بريم. دونك L est égal à C delta T prime قسمة 2. نجو نحسبو المسافة D. D هي المسافة التي يقطعها هذا الضوء بالنسبة إلى الشخص R، يعني هذا الشخص R الموجود في الريفيرونسيال R، هذا ستا ريفيرونسيال أو غوبو، ما عندوش ان فيتاس، دونك ستا ريفيرونسيال اوبسرفاتير. غادي يشوف أنه الضوء سيقطع مسافة من M1 إلى M2، هي المسافة D. المسافة D ماذا تساوي؟ يعني سيقطع مسافتين هي D عند الصعود ومسافة D عند النزول. إذن 2D. 2 دي تساوي سرعة الضوء اللي هي c ضرب مضروبة في دلتا تي. دلتا تي بالنسبة يعني دلتا تي هو الزمن الذي سيقيسه هذا الشخص الموجود في الريفيرونسيال R. دونك سي دلتا تي، ودلتا تي بريم هي الزمن الذي يقيسه هذا الشخص الموجود في الريفيرونسيال R بريم. دونك دي ماذا تساوي؟ تساوي سي دلتا تي على 2. نعوض قيمة دي في هذا القانون، نعطوه رقم 1، يعني سي دلتا تي مربع على 2 تساوي، نعوض قيمة آل في هذا القانون، تساوي سي دلتا تي كل مربع زائد في دلتا تي على 2 الكل مربع. ننقل هذا الطرف
إلى ننقل هذا الطرف من الطرف الثاني إلى الطرف الأول نجد سي دلتا تي يعني سي مربع دلتا تي مربع على 4 ناقص في مربع دلتا تي مربع على 4 تساوي سي دلتا تي سي مربع دلتا تي مربع على 4. Donc simplifie 4 avec 4. Donc je vais factoriser نخرجوا دلتا تي à la puissance 2 comme un facteur. Donc j'obtiens delta t au carré est égal à c au carré moins v au carré est égal à c delta t prime au carré. Donc delta t au carré est égal à c au carré delta t prime au carré non c au carré ناقص v au carré. هذا يعطينا نخرجوا سي او كاري كوم فاكتور من الدينوميناتور دونك سي او كاري دلتا تي بريم او كاري قلنا نخرجوا سي او كاري كوم فاكتور دونك تبقى لنا 1 موان v au carré sur c au carré. On simplifie aussi au carré avec c au carré. Donc finalement j'obtiens delta t au carré est égal à delta t prime au carré sur 1 moins v au carré sur c au carré. Donc ce qui implique delta t est égal à la racine de delta t au carré sur 1 moins v au carré sur c au carré. Donc delta t est égal à delta t prime sur la racine de 1 moins v au carré sur c au carré. عندنا 1 sur la racine de 1 moins v au carré sur c au carré c'est un facteur de Lorentz. Donc je peux écrire cette relation ou cette loi par gamma. C'est un facteur de Lorentz. كما قلنا facteur de Lorentz gamma. عندنا gamma est égal à 1 sur
la racine de 1 moins b au carré sur c au carré. Donc, cette relation devient delta t est égal à gamma delta t prime. Donc, c'est ça la loi de dilatation de temps. Donc, loi dilatation des temps.